تشوفوا هنايا كامل gratuit gratuit وعندي فيها الربح. غادي نشرح لكم كل شيء en détail. Donc اذا انت بغيتي ديري stock كيما انا، ما عليك غير t'abonner وت activer la cloche، هكا يوصلوا لك كامل الفيديوهات وجديد ان شاء الله. Donc le magasin اللي دار هاد la promotion هو كارفور. راهم دايرين اليوم السبت وغدا راهم دايرين لهم 50% en bon d'achat على les produits hygiène et beauté. En plus ils sont cumulables avec les promotions. اقعدوا معايا غادي نشرح لكم كلش. شوفوا هذوما les brossettes هذوما تاع les Oral-B تاع le truc هذاك électrique، هذه راهم دايرين لها ناقص 90%. في ال magasin راهم دايرين لهم 70، وكي ت activer و le coupon في l'application راح تولي لكم ناقص 90%. En plus راهم يخرجوا les bons de réduction. غادي نوري لكم. انايا درت هنايا كيما راكم تشوفوا درت 3 passages، ما درتش passage واحد، 3 passages. Donc كيما تشوفوا Oral-B عقبته وحده، راكم تشوفوا عندي 34.99. انا كان عندي la cagnotte، كانت عندي la cagnotte 15 euros، donc خرجت من جيبي 19 euros 59. هكا خرجت 19 euros 59. شوفوا شحال حطوا ليا في la cagnotte، هاوليك le nouveau solde راهو 31 euros 49، لانهم هذو راهم دايرين لهم كي ت activer و le coupon في l'application راهم دايرين لهم ناقص 90%. وغدوه اللي بغات ت profiter من هاد l'offre ت profiter. ومنهم هذوما خرجوا لي واحد les bons d'achat، خرجوا لي زوج تاع les bons d'achat تاع 7 euros. Donc راكم تشوفوا هذوما les 7 euros تاع les bons d'achat. هاد les bons d'achat غادي نستعملهم واحد السمانه الجاية وواحد السمانه اللي موراها. راهم يخرجوا زوج les bons d'achat. Donc ça veut dire déjà كي تنقصوا 34 euros، déjà la cagnotte اللي دخلت هنايا غادي يبقى لي ب 3 اورو شي حاجه، وزيدوا لها 15 اورو تاع la cagnotte تاع les bons d'achat، تسمى هذه تبقى لي gratuit وعندي الربح تاعها تاع 15 euros، non pas 15 اورو، تاع 11 euros. Donc 11 اورو هذه تولي لي فيها déjà الربح تاع 11 اورو. من بعد درت un autre passage على les Always. هذوما ثاني يوليو لكم gratuit. Déjà هما في الكاتالوج راهم دايرين لهم moins 50% كي تشرو قيس 10 euros. Donc هاي لي كي تشرو، شوفوا من le 8 حتى ل 21 اكتوبر، كي تشرو à partir 10 اورو يتكانيتاو لكم 50%. انا le passage الثاني غادي نوري لكم ticket caisse ونوري لكم شحال. Donc هاوليك le deuxième ticket caisse، donc 5 اورو 15 fois 6، راني déjà في 30 اورو. خلصت déjà ب la cagnotte، خلصت ب la cagnotte، كانت عندي cagnotte ثاني تاع 15 اورو. ومن بعد شوفوا شحال ردوا ليا la cagnotte. ردوا ليا، كانت عندي 15 euros j'ai utilisé، ردوا ليا هاد la cagnotte، راكم تشوفوا 15 اورو 45 ردوا ليا في la cagnotte. وثاني خرجوا ليا les bons d'achat، les bons d'achat هذوما تاع 7 euros. Donc هام ليك les bons d'achat اللي خرجوا لي زوج تاع les bons d'achat ثاني. Donc واحد نستعملو. Donc هذوما زوج تاع les bons d'achat اللي خرجوا لي من Always. Donc Always هذا يبقى لكم franchement gratuit parce que 50% d'économie و 50% des bons d'achat. ومن بعد c'est comme ça mon chéri. Là, c'est tous les bons d'achat. اه là c'est bons d'achat. ومن بعد البنات درت على déodorant Mon Savon. هذه ال déodorant انا نبغيها بزاف، الريحة تاعها بزاف شابه. هنا كي درت باش نوصل 30 اورو شريت معاها coton-tige وشريت معاها une brosse à dents. Les brosses à dents راهم دايرين لهم 34%. Non، انا ما شريتش تاع 34%، شريت وحده normale، بصح راهم دايرين على les brosses à dents Signal و Signal مع brosse à dents Signal و dentifrice Signal راهم دايرين لهم 34% avantage carte. انا راجلي ما بغاش يدير هذيك 34% تاع avantage carte، قال لك انا ندي وحده من le rayon. المهم دايرين لهم 34%، انا شريت normal. Donc على هذا le ticket caisse غادي نوري لكم الثاني، وصلت ل 30 euros. Donc هذه وصلت 30 اورو 20. كما كنت نقول لكم la brosse à dents مع ال coton-tige. Donc ونقصوا ليا نقص داروا لي، شوفوا شحال داروا لي في la carte، داروا ليا 14 اورو في la carte fidélité. راكم تشوفوا داروا ليا في la carte fidélité. نسيت ما قلت لكمش en fait الترتيب كيفاش عقبت. كيفاش عقبت d'abord هذيك la brosse à dents تاع هذيا، عقبت d'abord هذيا كانيوتيت فيها 30 اورو. Est-ce que je peux les déchirer? يعني في ال deuxième passage, non, déchire pas les bons de réduction, tu déchires pas, chérie. Et ça? Non, tu déchires pas, tu déchires pas. Donc عقبت هذه الاولانيه، خلصت عليها 15 اورو، راكم تشوفوا. و le deuxième passage، شوفوا، خلصت غير ب la cagnotte ورجعوا لي 14 40 49، راكم فاهمين؟ Donc هذيك 30 اورو تاع la cagnotte هذه خلصت بها هذه. هنا ما خرجت حتى دورو من جيبي، ولكن هنايا كانت عندي 15 اورو في ال cagnotte وزيدت خرجت 15 اورو من جيبي. يعني au total هذوما تقريبا يعني واش خرجت من جيبي 30 euros. Mais بصح شوفوا les bons de réduction، هما كامل les bons de réduction اللي تستعملوهم sans minimum d'achat، تروحوا تشرو ينقصوا لكم sans minimum d'achat. يعني يولي لك كامل هذه المنتوجات اللي راكم تشوفوهم، كامل هذه المنتوجات اللي راكم تشوفوهم قدام عينيكم، كامل راهم gratuits. L'offre راهي تخلص demain dimanche. الصراحه وصراحه j'ai hésité باش نبارطاجي معاكم هاد la vidéo. نسيت ما قلت لكمش، هذا normalement كاين ال remboursement، ça fait longtemps ما درتش les remboursements في site Envie de Plus, mais voilà, essayez de faire le remboursement في site de V Plus. وشنو كي تروحوا تواسيو، parce que قالك maintenant ils remboursent pas كي يكون les promotions، هكا سمعت، والله اعلم. خبيو وين كاين avantage carte في le ticket تاعكم وتجربوا ديروا les remboursements. شنو بغيت نقول لكم حاجه، جربوا ديروا les remboursements. Et واش كنت نقول لكم، صراحه ما بغيتش نبارطاجي هاد les bons plans معاكم parce que كاين بزاف الناس اللي راهم يقاطعوا كارفور. En fait انا كارفور الناس راهي تقاطعوا غير في les réseaux sociaux، parce que كي تروحوا ال magasin معمر بالعرب، معمر بالعرب، معمر، حتى واحد ما راه يقاطع. حنا رانا عايشين في فرنسا، صراحه يعني واش رانا نخلصوا les impôts، واش رانا نخلصوا les taxes foncières، واش هذوما كاع راهم هذوما كامل راهم بيهم يعاونوا. تنقول لكم حنا نخلصوا les taxes foncières، donc هذوما كامل يعاونوا بيهم صراحه. وكارفور ولا Auchan ولا Lidl ولا Aldi كامل كيف كيف. نسمع انايا كي نحط فيديو تاع Aldi يقول لك قاطعي Aldi، كي يحط فيديو تاع Lidl يقول لك قاطعي Lidl، كي تحط فيديو تاع Auchan تقاطعي Auchan. رانا ساكنين في فرنسا، يعني الواحد يشغل عقله ويشغل التفكير نتاعو. Donc voilà، هذو هما اللي بغيت نوري لكم. اللي بغات دير le bon plan اللهم بارك، واللي ما بغاتش دير، يعني راهي تقاطع في كارفور، تجوز la vidéo وتقول سلام.